اوروبا وحاجيتها الى الطاقه، فهمت ولا؟ مش ندخل توا للمشكل السوري. كيفاش جاء المشكل السوري؟ زوز من الناس كأنهم يقولوا لبعضهم انت عملت لي ضربه، نعاود لك ضربه، احنا ضربه بضربه، عملت لي ضربه في اوكرانيا وانا عملت لي ضربه اخرى. فهمت ولا؟ الخلاف على لا جيوبوليتيك دي بايب لاين. دخلنا هنا في المشكل والمجابهه الروسيه الامريكيه فيما يخص لي بايب لاين، لا جيوبوليتيك دي بايب لاين اللي مش توصلنا الى الحرب في سوريا. هذه المشاريع اللي اوروبا تحب مره لها تعملهم باش تفك الخناق تاع روسيا في الدول هذه. المشروع الكبير هو المشروع هذا لو نابوكو. لو نابوكو هذا راي امريكي تركي، ويقولوا يا سيدي هاو احنا باش نفكوا العزله على اوروبا هاو نجيب الى بحر قزوين اللي موجود فيه غاز كبير، وموجود زاد كذلك في تركمانستان، ولكن الخزان الكبير كما كنا نشوفه هو في ايران. هاو نوصلوا هذا البايب لاين 3000 كيلومتر، 35 مليار دولار دانفستيسمون، والامريكان مدعمينه والاوروبيين مدعمينه، وتركيا فرحانه. اولا ساعه الغاز الله يمشي يزودها بالغاز، وهي دوله في طريق النمو السريع وفي حاجه الى طاقه كبيره بالنسبه لاقتصادها الى غير ذلك. فهمتني ولا؟ ولكن كذلك المغاربه تجيب شويه مهر زاد تجيبوا معاه للاتحاد الاوروبي الخاطر تحب تدخل، وفما معناها عكسيات في الاتحاد الاوروبي ماهوش مخلينا تدخل للاتحاد، وبالتالي هاوش يجيب معايا حاجه اللي تفك العزله على اوروبا. هالمشروع هذا ما تكتبلوش النجاح، كان مش يتحقق. واذا كان تتذكروا كلكم في وقت من الاوقات وقت اللي بدا الخلاف بين ايران والدول العظمى فيما يخص النووي الايراني، اردوغان كان يتنقل الى طهران ويتوسط، وحتى عمل اجتماع خاص في تركيا باش يقرر من وجهات النظر، لانه كان يظن وانه لما يتحل المشكل يصبح في الامكان تزويد هذا البايب لاين هذا بالغاز الايراني، وبطبيعه الحال اللي كان عنده 35 مليار انفستيسمون يلزم المدخرات دورها تكون كبيره، لاش كانش المشروع بتاعك ماهوش مش بيكون ناجح. الا ان تذكروا زاد كذلك ان المحطه النوويه بتاع قندهار اللي كانت تعمل فيها ايران وروسيا هي اللي تبني فيها، معناها في وقت من الاوقات روسيا كانت تقول تحت ضغط امريكا واوروبا يقولوا يقولوا بانها كانوا في وقت من الاوقات يحب يوقفوا، وروسيا كانت مستعده باش توقف المشروع. لكن وقعت مفاوضات سريه وكل شيء اذا كان يتكسر هذا المشروع راني نبني المشاركه واصل. ووقع الاتفاق، وقع الاتفاق، وانه روسيا نجحت في تكسير هذا المشروع، حيث ما عادش فما مدخل اخر اللي يدخل غاز الى اوروبا. يخدم البلد. نعم. البلد شبيه يخدمش الصوت مش واصل. قرب الميكروفون. وي سمعي. ماذا شنو اللي كان يعني وقت فسد المشروع هذا مش يخرجوا لما بوطون فسد ما عادش. روسيا جات قالت في السد انا هو عندي مشروع اخر اسمه صوت السري، هاو نهبطوا هذا حتى يمكن للمنطقه اللي بتاعته، ويا تركيا خو شو مش يخدم خو ذيك الجاز مش يخدم هو خلصه خو ذيك الجاز لما بدا المشروع مش بينجح، وبدات روسيا في تحقيق ودفعت مليارات في الاستثمار، وهو المشروع هذا يوصل الغاز الى كل اوروبا الوسطى والى ايطاليا والى اليونان
كان متوقع في عهد القذافي وفي عهد برلسكوني أنه المشروع هذا بتاع ساوث ستريم يربط بالجرين ستريم اللي جاي من ليبيا تبنيه ويزود البترول للمنطقة هذيك. وبرلسكوني كان فرحان يساعد في كل الأطراف. جات الحرب بتاع ليبيا بدأت كل شيء. حلو، كان هذا هو المشروع. لما بدأ المشروع يتحقق ولا فيه جديات، جات أمريكا ونزلت على بلغاريا وقالت لها لا سبيل إليه، كسر المشروع. فرفضت بلغاريا أن يمر أنبوب الغاز من بلادها، ومات المشروع. مات المشروع. بعد مدة جات روسيا وقالت يا سيدي كسلان ديالك، هاو نعمل لك بايب لاين اسمه لو تركش ستريم، ويجي من هنا ويعمل النقطة من بلغاريا ويرجع حتى من هنا يمشي لسيسيليا كما قبل، وبعدين يدخل إلى دي بيي دي بالكون. ونهار 22 جوان اللي فات وقع الاتفاق ما بين روسيا واليونان باش يعملوا اتفاق مع بعضهم وتشري اليونان الغاز من روسيا. بعد ما كان المشروع هذا ساوث ستريم كانت القدره نتاعو 60 مليار متر مكعب في السنه، لما بطل هذاك الاتفاق الوقوع ما بين تركيا واليونان، المشروع هذا بتاع تركش ستريم ولا يحمل 63 مليار، اكثر حتى من قبل. مشروع كبير. اذا هاو مش بيجي شو مش بيقع البقيه اتوكل لكم في البقيه وقت اللي بيجي مش هنخدم. هذاك هو المشروع بتاع نابليون اللي ما نجحتش في تركيا وتكسر. اذا هم المشروع بتاع ساوث ستريم اللي جات باش تعملوا تركيا ولكن كسرته امريكا عن طريق بلغاريا، وتوا مشروع تركش ستريم هاو كيفاش باش يتكسر حتى نشوفوا بعد شويه. فهمت ولا؟ لكن شو وقع في الاثناء؟ في الاثناء لما طاح المشروع بتاع نابليون جات بعض الدول او تركيا هي بيدها وقالوا يا سيدي هذا عندكم انتم برشا غاز في المنطقه، هذا الغاز الايراني ما حبوش يعطوه سد مشروع بتاع نابليون، يا سيدي ننسوه. ولكن قطر هو عندها امكانيات كبيره، وعلاش احنا ما نعملوش البايب لاين يمشي حتى يدخل تركيا ونستغناوا على الغاز الايراني. فمشاو قطر مشات لسوريا وقالت لهم نحاول نعملوا المشروع. لكن التدخل السوري كان موجود. فهمت ولا؟ وقال للاسف فهمت ولا؟ لا سبيل اليه وتنجم تحول على الاعانه بتاعنا. لكن قبلها بشويه او بعدها بشويه سمح شو وقع؟ جات ايران مشات لسوريا وعملوا هذا الاتفاق بتاع الانبوب هذايا البايب اسلاميك. قالوا نعملوا انبوب يجي من ايران يتعدى على العراق ويهبط في سوريا، ومن سوريا يتعدى في البحر حتى يمكن اوروبا الجنوبيه خاصه. وافق الاسد. وافق الاسد. ايش معناه؟ غاز ايراني الاسد موافق، غاز قطري يمشي لاوروبا الاسد لا يوافق. وبالتالي تقرر وانه النظام القطري وحتى السعودي انه علاش ايران وعلاش وقوع الاتفاق على كون النظام السوري يلزم يتيح باش
يتحول يجي نظام اخر اللي هو قادر باش يعمل معاهم الصفقه هذه. والصفقه هذه فيها مسار يتعدى من قطر الى الكويت الى سوريا الى امريكا، ومسار اخر يتعدى على العربيه السعوديه ويطلع مع مشروع موجود وهو الانبوب العربي اللي يجي من العريش ويطلع حتى بالحمص، وكان متوقع انه من الحمص يوصل حتى يمكن تركيا يواصلوا، حيث المشروع العربي يوصل حتى لهنا ومن هنا يطلع حتى تركيا، كما يعني يكاد يكون جزء منه جاهز، لكن اللي ما هو جاهز هو من حمص حتى نفهموا من الاحداث التاليه. تذكروا ان المعارك اقصاها واشدها كانت كلها في المنطقه هذه اللي مش يوصل فيها الانبوب اللي جاي من سوريا، اللي جاي من العربيه السعوديه، والا الانبوب اللي جاي من قطر ويوصل على الامريكان. لكن في الحالتين الانبوب هذا سواء كان يجي عن طريق السعوديه او يجي عن طريق قطر مش بيوصل فيها المنطقه هذه، وهي المنطقه اللي فيها كل المعارك من ادلب الى حلب الى ذلك فهمت ولا؟ لكن ما ثماش الا هذاك اسباب، يعني المناطق اللي مش يجيو يوصلوا فيها البايب لاين هذيك اللي وقع فيها التركيز الحربي الكبير، وهذه المناطق اللي تريد تركيا خلق منطقه عازله فيها باش ترجع تحت وصايتها باش ينجم يقع يتحقق المشروع هذا. ولكن فما اسباب اخرى اعمق واكثر، وهو اللي كون روسيا اللي هي واخذه معناها حقوق استكشاف غاز في سوريا، حققت اكتشافات في المنطقه هذه، حققت اكتشافات هنا، وسوريا عندها اكتشافات غازيه كبرى. هذا حدث جديد. شنو وقع؟ وقعوا كونه الاستكشافات في البحر المتوسط، شرق المتوسط، اللي تمت اخيرا منذ اشهر. حقل زهر المصري موجود هنا، واللي يعد اكبر اكتشاف غازي في المنطقه، فيه تقريبا معناها 850 او 850 الف مليار متر مكعب. ولكن نفس الاكتشافات الكبرى وقعت في اسرائيل في نفس البحر، ولكن اقل شوي 600 كيلو. ولكن متوقع انه لبنان مش يكون عنده اكتشافات كبيره في المنطقه، وسوريا اكتشافات كبيره في المنطقه. شو يولي اذا كان احنا ما نجمناش نعمل الانبوب مع ايران، وما نجمناش نعمل الانبوب هذه اوروبا تتكلم، ما نجمناش نعمل الانبوب مع لازي سنترال، ما نجمناش نعمله مع ايران، ما نجمناش نعمله مع قطر والعربيه السعوديه. بل هاو فما الامكانيات الغازيه هذه الجديده، وهذا ممكن تحويلها الى هذا الانبوب ويولي انبوب يعدي حتى يمكن تركيا، ولكن تولي اسرائيل في امكانها باش عندها امكانيات غازيه كبيره تصب في ربما مصر، ولكن لبنان وسوريا، سوريا الصديق مش سوريا بتاع قبل. اذا كان تولي سوريا صديقه يولي كل هذه الامكانيات الغازيه هذه تولي تمر عليها وتتعدى ولا شديد النظر يتعدى تركيا ويتحقق في الموضوع. لهذه الاسباب ما كانش المشروع هاي باش يتم، لان اسرائيل داخله بكل قواها باش يتحقق تقسيم لبنان والوصول الى هذه الحاله، لكن ما امكنش. باهي توا وفات هذه الاسباب اللي جعلت اذا الصراع في تركيا يتفاقم الى درجه كبيره ودخل فيه مصالح اوروبا، مصالح السعوديه، مصالح قطر، مصالح اسرائيل في المنطقه هذيك. ولكن الواضح وانه الروس
ما همش تماما موافقين على اي امكانيه بانه يتحل هالمجال هذايا باي غاز من الغازات مهما كانت حالته. لابد من خلق الممر هذاك تماما، ولا يمكن انا باش تفك الخلاف على اوروبا من تلك المنطقه ودور الأوروبي الروسي في المنطقه نجم تعتبره نهائي، فهمت ولا نهائي في المنطقه هذيك. باهي انا كملت في شكرا. لا لا سمعني سمعني حبيت نرجع للموضوع هذا. الحبوب بالتركش ستريم انا كنت طلع شعب بالتركش ستريم كيفاش فشل بعد ضرب الطائرة الروسية. بعد ما ضربت الطائرة الروسية أخيرا مات المشروع. فهمت ولا؟ وشكون طيح المشروع؟ جراند بوان دانتروغاسيون. القراءة الأخيرة اللي قريتها في الموضوع هذا هو كونه الطائرة الروسية أعطت البلان دو فول بتاعها لو سونتر دو كوموندمون ديز اوبيراسيون ايريان في اسبانيا 8 ساعات قبل. 8 ساعات قبل. لما قامت الطائرة الروسية بالتحليق دخلت في المجال التركي لمدة 17 ثانية. 17 ثانية. الطائرة التركية اللي طلعت هبطتها وسقطتها دخلت في الأجواء السورية لمدة 40 ثانية. السؤال المطروح بطبيعة الحال يقول يا هل ترى فيها 17 ثانية أو 40 ثانية مش ممكن باش تقوم طائرة تطلع وتطيح. طائرة الوقت ما يمشيش. ما ينجم يكون إلا ممهد من سابق. كيفاش ممهد من سابق؟ وقتك روسيا علمت المركز بتاع الاتصالات القيادة بتاع الحفظ الأطلسي في إسبانيا 8 ساعات قبل. حيث فما حاجة تدبر. فهمتني ولا؟ شنو اللي دبرها؟ اللي دبرها فهمتني ولا؟ ما نعرفوش شكون. في الأردوغان قال أنا جي فاليدي الأردن، ولكن مستحيل الأردوغان ينجم يفاليد الأردن في 17 ثانية. فهمتني ولا ولا؟ لكن الشيء اللي هو متأكد كونه فما تأثير من جديد تكسير المشروع هذا تفسد العلاقات بين روسيا وتركيا. يفسد المشروع ولكن يفسد مشروع ثاني. فنزود مشاريع استراتيجية كبرى اللي بيناتهم مشروع بتاع الأنبوب الغاز ومشروع بتاع محطة بناء الطاقة النووية اللي بدات فيها روسيا بفائدة تركيا بطبيعة الحال. المشاريع هذه مش تتكسر. وفي النهاية نخدم معكم في منطقتين اللي ممكن يتحول لهم صراع مع الأسف. هو